العالم الذي نعيش فيه أحياناً يكون محيراً. لنأخذ الزجاج على سبيل المثال، فهو شفاف تماماً، وإذا كنت لا تمعن النظر فمن الصعب عليك معرفة ما إذا كان موجوداً أم لا. لكن هل تعلم أن الزجاج مصنوع من الرمل وهو في حد ذاته غير شفاف؟ غريب، أليس كذلك؟ لكن الأمر أكثر صعوبة بالنسبة للحيوانات، فهي لا تعرف تماماً معنى الزجاج. على الرغم من وجود الزجاج المقوى في أقفاص تلك الحيوانات، فقد رصدت الكاميرا العديد من محاولة تلك الحيوانات صيد البشر من خلفها وتهاجمها بكل قوة، ولولا وجود ذلك الزجاج لتمكنت تلك الحيوانات من افتراس البشر الموجودين خلفه. من الأسد الذي ظن أنه على وشك الحصول على وجبة شهية إلى الغزال الذي اقتحم صالون الحلاقة. إليكم 5 حيوانات عندما تجوع لا تعرف معنى الزجاج الذي يفصل بينها وبين البشر. أسد يحاول تحطيم الزجاج لافتراس امرأة. عندما اقتربت هذه المرأة من الزجاج الذي يفصل بينها والأسد، حاول الأسد كسر الزجاج للوصول إليها. قفز الأسد إلى الأعلى ومدد ساقيه الأماميتين في الهواء وضغط بجسده على الزجاج. في تلك اللحظة كانت المرأة مندهشة من ردة فعل الأسد. لا أدري ما الذي يحاول الأسد فعله، هل يريد افتراس المرأة أم انتابه الفضول نحو السكوتر؟ عندما فشل الوحش من الوصول إليها واقفاً، استلقى أرضاً وكرر محاولته المضحكة من أجل الوصول إلى مبتغاه. أخيراً ضحكت الفتاة قائلة للأسد: لا يمكنك الحصول على السكوتر الخاص بي. تعتبر الأسود من أكثر الحيوانات ذكاءً، حيث تفوقت على جميع القطط الأخرى في تجارب حل المهام المختلفة. ويعتقد الباحثون أن سبب تفوق الأسود يرجع إلى كونها حيوانات اجتماعية تتعلم من بعضها البعض. على سبيل المثال، تستخدم اللبؤات استراتيجيات ذكية للقبض على فرائسها اعتماداً على تصرفات الأفراد الأخرى في الصيد. قبل أن نستمر، ندعوك لتحطيم زر الاشتراك في القناة، وأيضاً لا تنسى وضع لايك للفيديو حتى أرى عدد الأشخاص المعجبين بهذه النوعية من الفيديوهات. أسد الجبال يحاول مهاجمة كلب. اعتقد هذا الأسد أنه عثر على وجبة شهية كان سيتناولها في العشاء، وانطلق نحو الفريسة بقوة وحماس للانقضاض عليها، ولكن لم يكن لدى الأسد الجبال أي فكرة أن الكلب كان موجودا خلف سياج زجاجي قوي لن يستطيع اختراقه، لذا عاد محبطا. هذا الكلب اعتقد أن الوقت قد حان للدخول في قتال مع قط حقيقي، إلا أنه لولا وجود الزجاج لكان الكلب في خبر كان. أسد الجبال أو الكوجر هو حيوان من فصيلة سنو رايت، يتواجد في نصف الكرة الغربي من كندا حتى جبال الأنديز في أمريكا الجنوبية. النمر سياج زجاجي ضخم حال دون أن يصبح هذا الطفل وجبة لنمر جائع. في أيرلندا زار هذا الصبي وعائلته حديقة حيوانات دبلن في عيد الميلاد، وعندما أراد أخذ صورة سيلفي حاول نمر سيبيري ضخم مهاجمة الطفل، إلا أن الزجاج حماه من أن يصبح وليمة شهية لذلك النمر. الدب القطبي. أدخل هذا الدب القطبي الرعب في حياة المصور الذي كان يقوم بتصوير فيلم وثائقي للدببة القطبية. كان الرجل متواجدا داخل صندوق زجاجي بينما يقوم بالتوثيق. فجأة قرر هذا الدب أن يجعل منه وجبة للعشاء. غزال يقفز عبر نافذة صالون لتصفيف الشعر. فاجأ غزال الزبائن في صالون لتصفيف الشعر في نيويورك عندما قفز إلى داخل المكان وسط ذهول ودهشة الزبائن. اندفع الغزال من الخارج بقوة وكسر الزجاج الذي تطاير في كل أرجاء المكان، وسبب رعب لكل المتواجدين في الصالون. صرخت المرأة بأعلى صوت بينما ذهب الغزال إلى الباب الخلفي للصالون، ربما للبحث عن شامبو باهظ الثمن يمكن أن تقترحه على صاحبة المحل من أجل شعرها. عاد الغزال مرة أخرى، وبدلا من أن يخرج من نفس الفتحة التي تسبب بها، فإذا به يحطم مكانا آخر ويفر هاربا. تم إسعاف المرأة حيث أصيبت بجروح طفيفة، ولم تجد الشرطة الغزال عند حضورها إلى المكان. نأمل أن يجد هذا الغزال المزعور صالونا آخر يحصل فيه على قصة لشعره. أتمنى أيها الأصدقاء أن تكونوا استمتعتم بهذا الفيديو. أي من هذه المواقف أعجبتكم أكثر من غيرها؟ أخبرونا بآرائكم في خانة التعليقات أدناه. اضغط لايك وشارك هذا الفيديو مع أصدقائك في مواقع التواصل الاجتماعي، ولتصلك مثل هذه الفيديوهات اشترك في قناتنا وفعل جرس الإشعارات. وفي الأخير شكرا على المشاهدة وإلى اللقاء.